بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي مشاهدي قناة أحمد فيت، إن شاء الله معاكم النهاردة هنتكلم عن فيديو جديد من فيديوهات القناة. هنكمل فيه أهم الأمراض الفيروسية في الطيور الرومي. طبعا يمكن اتكلمنا عن مرض النيوكاسل، مرض انفلونزا الطيور، مرض الTRT أو التهاب الأنف والقصبة الهوائية، مرض الجدري، مرض الارتعاش الوبائي، مرض الريو، واخيرا هنتكلم النهارده عن مرض الالتهاب المعوي النسفي، وده حاجه من الادينو فيروس. مرض الالتهاب المعوي النسفي او الهيموراجيك انترايتس، طبعا ده مرض فيروسي بيسببه ادينو فيروس. عندنا طبعا عيله الادينو فيريدي، في منها الافي ادينو فيروس. دي بتسبب لنا مشاكل كتير في الفراخ. عندنا حوالي 12 سيروتايب من الافي ادينو. حاجات بتسبب لي الايج دروب سندروم او انخفاض البيض، في اللي بيسبب الهيدروبيريكارديا، في حاجات بتسبب لي انكلوجن بادي هيباتيتس، والهيموراجيك انترايتس او الالتهاب المعوي النسفي في الرومي اللي هنتكلم عليه النهارده. ده طبعا بيسببه تركي ادينو فيروس 3. ده بينتمي لعيله الافينو ادينو فيروس. ده طبعا برضو بيسبب لي تثبيط مناعي في الطيور الرومي اللي عمرها من 4 ل 12 اسبوع. طبعا عباره عن فيروسات نون انفلوبد او غير مغلفه، قطرها من حوالي 70 ل 90 نانومتر. طبعا في القطعان الرومي بتؤدي الإصابة لتضخم الطحال ونزيف الأمعاء والموت المفاجئ، وكمان الإميون سبريشن، ودي اللي بتهمنا قوي طبعا في طيور الرومي. بالنسبة لطيور الرومي الأصغر من أسبوعين ل4، طبعا بتبقى مقاومة للإصابة بالالتهاب المعوي النسفي. ترتبط عدم الإصابة دي أو المقاومة دي بوجود أجسام مناعية للأمهات. دي بتعمل لي صد للإصابة من أسبوعين ل4 أسابيع. طبعا المرض بيتميز بارتفاع ضغط الدم وتدهور الطحال. كمان الحاجة المهمة أوي بيعمل لي اميون سبريشن زي ما اتكلمنا للاميونيتي بنوعيها الهيومرال والسيلولر اميونيتي او الدمويه والخلويه لطيور الرومي، وخاصه من الحالات اللي شفناها مع مرض النيوكاسل، العتر الجديده بتاع الجينوتايب 7. طبعا عمل لنا مشاكل كتير جدا معاها. بيقلل الاجسام المناعيه للامراض عامه، مرض النيوكاسل. طبعا الاميون سبريشن هي اليتها مش معروفه، بس الدراسات الحديثه بتقول ان الفيروس بيصيب البي سيلز والماكروفاجز في الاماكن اللي هي الطحال والبرسه بتاع الطيور، وبيسبب نكروزس للخلايا المصابه دي. بيقتلها طبعا، وبيأثر بالتالي على الاستجابه المناعيه الدمويه وبالتأثير على وظائف الماكروفاجز. بالنسبة للأعراض الإكلينيكية اللي هنشوفها على الطيور، طبعا نسبة الإصابة أو الموربيديتي ممكن توصل ل 100%. المرض طبعا بيأثر على طيور الرومي زي ما قلنا اللي أعمارها من 6 ل 12 أسبوع، طبعا اللي هي بتبدأ تنخفض المناعات الأمية في الفترة دي. الأعراض الإكلينيكية الموجودة طبعا في انكماش أو كشان للطيور الرومي، وشكلها بيبقى شاحب شوية. الفضلات الدموية اللي موجودة على الريش وعلى الأرض، طبعا بتبقى الحاجات دي بتظهر بعد الإصابة بالفم حوالي 5 ل 6 أيام اللي هي فترة الحضانة. الوفيات طبعا في الفترة الحادة دي أو الأكيوت فورم بتاع المرض ممكن بتتراوح من 1% ل 60%، متوسط 10 ل 15% خلال فترة أسبوعين. برضه طبعا زي ما قلنا البراز الدموي ده بيبقى موجود على الجلد والريش
حوالين منطقة المجمع في الطيور النافقة والمصابة. برضو بالنسبة للأعراض الإكلينيكية، الحاجات الطيور اللي بتنجو من المرحلة الحادة بتاع المرض أو في العدوى بيحصل لها زي immune suppression أو تظبيط للمناعة. ده طبعا بيظهر في شكل العدوى الثانوية اللي بتبقى مرتبطة عادة بأمراض الجهاز التنفسي. طبعا بيبقى فيه عدوى ثانوية من الإيكولاي أو الميكوبلازما أو البورديتيلا. طبعا الكوليستريديا والكوكسيديا برضه بتخش عن طريق الانتستين. فبالتالي بنلاقي ان في موجة تانية من النفوق ممكن تظهر كمان تتداخل مع الموجة الأولانية بتاعة الأكيوت فورم، ودي طبعا الموجة التانية دي بتستمر لحوالي 2 ل 4 أسابيع. بالنسبة للأعراض التشريحية اللي بنشوفها، طبعا أهم الأعراض بنشوف انتفاخ الأمعاء الدقيقة، بتبقى المحتويات بتاعتها مختلطة مع الدم. طبعا الموت اللي بيحصل نتيجة ان النزيف، كمية هائلة من النزيف بتحصل في الجهاز الهضمي، حوالي 60 ل 70% من اجمالي حجم الدم بتاع الطائر بينزل عن طريق الانتستين. طبعا الاعراض التشريحيه دي بتبقى واضحه قوي في الديودينم او منطقه الاثنى عشر، ممكن تمتد للتوسيكاي او الاعورين في الحالات الشديده. الحاجه المميزه قوي للمرض عندنا المظهر بتاع الطحال المتضخم، الموتلنج ابيرنس بتاع الطحال ده او المظهر الرخامي او المبرقش، دي طبعا علامه مميزه قوي للمرض. برضو ممكن الكبد بيكون متضخم في الطيور المصابه برضو. بالنسبه للتشخيص المقارن او الديفرنشال دايجنوزيس، طبعا بنقارن بالحاجات اللي بتسبب امراض معويه فهومي. عندنا عدد من الفيروسات زي الروتا فيروس وفيروس الريو وفيروس كورونا الرومي. بالنسبه برضه للاسباب البكتيريه زي السالمونيلا والايكولاي، الكوليستريديا والكوكسيديا برضه من الحاجات اللي لازم نعمل لها ديفرنشال دايجنوزيس كويس. برضه مرض النيوكاسل والكوليرا وانفلونزا الطيور، الحاجات اللي بتعمل لي انزفه معويه وبتعمل احتقان وتضخم في الكبد والطحال. بالنسبه للوقايه والعلاج، طبعا احنا قبل اللقاحات بنتكلم ان لازم يكون في بايو سيكيورتي عامه او الامن الحيوي، اتباع اساليب الامن الحيوي في الامراض الفيروسيه كلها عامه، لان ده افضل حاجه بالنسبه لنا للوقايه من الامراض الفيروسيه وطبعا والبكتيريه. وان شاء الله هنتكلم عن البايو سيكيورتي في فيديو منفصل. بالنسبه للقاحات اللي موجوده، طبعا يمكن للاسف في مصر هنا لسه متوفرش لقاح للهيموراجيك انترايتس، بس هو بره متوفر في لقاح نوعين من اللقاحات. في لقاح حي، ده لقاح من عطرات نون باثوجينيك او غير ممرضه، بيتحقن يا اما بيتعطي بالحقن داخل البيض عمر 18 ل 19 يوم، ده عشان العدوى المبكره من الهيموراجيك انترايتس. الحاجه الثانيه انه ممكن بيدوه على عمر 4 أسابيع عن طريق ميه الشرب، لانه في راي بيقول ان الحقن داخل البيضه ده ممكن بيتعارض مع الاجسام المناعيه اللي جايه من الامهات. طبعا عمر 4 أسابيع بتبدا تنزل الاجسام المناعيه دي، فاللقاح بالتالي يبدا يشتغل. الحاجه الثانيه في لقاح فيكتور اميون او لقاح محمل، طبعا ده بيبقى محمل على لقاح الجدري، برضو ده بيثبت قالوا ان هو اكتر كفاءه من العطره النون باثوجينيك، وبيتغلب على الحاجات بتاعتها او الديس ادفانتج بتاعت اللقاحات الحيه. بالنسبه لنا هنا في مصر يمكن احنا كان في تجربه شخصيه كده، حصلنا باللقاح اللي هو الاي دي اس مع نيوكاسل، على اساس ان كان يعني اعتمادا على ان في حاجه اسمها جينس كومن
كومبلمنت فيكسنج انتيجين، ده موجود في عيلة الافي ادينو فيروس كلها، فبالتالي اعتمدنا انه ممكن يدينا مناعات ضد الهيموراجيك انترايتس. طبعا يمكن المشكله بالنسبه لنا اتحلت شويه بعد ما حصلنا التحصين ده. كانت المشكله دي كانت موجوده بالذات مع مرض نيوكاسل، وكانت عامله لنا مشاكل كتيره. مع مرض نيوكاسل ما كانش فيه اي مناعات بتحصل للنيوكاسل، او كانت العتره الجديده اللي هي الجينوتايب 7 كانت عامله مشاكل كتيره في المزرعه اللي احنا حصلنا فيها. يمكن الحمد لله بعد ما حصلنا الاي دي اس عمل نتائج كويسه في المناعات. الله اعلم ان كانت النتائج دي بسبب التحصين ده ولا في حاجه تانية، بس احنا يعني اعتمدنا زي ما قلنا لحضراتكم ان في حاجه زي اللي هي الايه الكومبلمنت في فاكسنج انتيجين دي مشتركه في العيله بتاعه الافي ادينو فيروسز كلها. يمكن دي بتعمل مناعات يعني. وبكده ان شاء الله نكون خلصنا الفيديو النهارده. نتمنى يكون الفيديو مفيد لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.